Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, اليوم إن شاء الله غادي نكملوا la correction ديالنا ديال concours 2019. وصلنا la question numéro 21. Donc, نقراوها ensemble. Donc, عندنا le côté du grand hexagone régulier et le double du côté de petit hexagone régulier en blanc sur la figure ci-contre. Donc, قالوا لينا attendez s'il vous plaît. Donc, قالوا لينا هاد le côté ديال l'hexagone الكبير كيساوي لينا جوج fois le côté الصغير ديال هاد l'hexagone. Après, le petit hexagone a pour aire 4 cm au carré. Donc, l'hexagone, l'aire dialo qui s'appelle 4 cm au carré. Voilà. Et la question est, quelle est l'aire du grand hexagone? Donc, ici, on a l'aire de l'hexagone le kibir. Donc, pour la question, il y a deux méthodes. En fait, c'est la même méthode, sauf que وحدة فيها la démonstration, وحدة إلا كنا عارفين القاعدة directement غادي نجاوبو. La propriété ou la القاعدة اللي عندنا هي هذه. Donc شنو كيقولوا لنا فيها؟ Si une figure a été agrandie ou réduite. Agrandie يعني كبرناها، réduite يعني صغرناها. D'un rapport K. Alors les aires de la figure sont multipliées par K au carré et le volume par K au cube. Donc إلا كانت عندنا واحد لا فيغور كالكونك إلا كبرناها ولا لا صغرناها بواحد K يعني ضربنا لي كوتي ديالها كاملين في K. Rappelez-vous, c'est la même définition de l'échelle. Donc, il y a un agrandissement ou la réduction pour le même coefficient. Donc, il y a un carré. Les côtés ديالهم فيهم par exemple 1. Donc, il y a un agrandissement qui ou les côtés ديالهم كاملين كيساوي جوج. Regardez. حيت هذا إلا ضربت هنايا fois 2 حتى هذا غادي نضربو fois 2. Donc, les côtés كاملين كنضربهم fois 2. Comme ça كيكون عندنا واحد الريدكسيون ولا واحد لاغرانديسمون proportionnel c'est-à-dire كنكبروا كلشي بلو ميم دوغري وكنصغروا كلشي بلو ميم دوغري ولا بلو ميم كويفيسيون. دونك اوتوماتيكمون الا كان عندي لاغ ديال هذا الكاري الصغير كيساوي ليا اكس، دونك لاغ ديال الكاري الكبير غادي يساوي ليا كا او كاري فوا اكس. في هذا لو كا هذا كان عندنا كا هو 2، دونك غتكون 2 او كاري فوا اكس هي 4x. دونك هكذا غادي نكونوا حسبنا لاغ ديال هاد لا فيغور تري فاسيلمون بلا ما نعقدوا بزاف الحسابات. دو ميم بور لو فوليوم الا بغينا نديروا لاغرانديسمون ديال هاد لو كوب سي دو ميم على هذا. دونك وقعنا واحد لاغرانديسمون ولا هاد الكبير رجعناه في الريدكسيون. دونك اون فوا غادي يسولوني على الفوليوم ديال الكبير ولا الصغير اوتوماتيكمون غادي نضرب فوا كا او كوب. هي في هاد لو كا 2 او كوب غادي نضربها في داك لو فوليوم ديالي اللي عطاوني. فوالا هكذا الا استعملنا هاد القاعده غادي تكون عندنا سهله بزاف. دونك نرجعوا ليكزارسيس ديالنا. دونك اوتوماتيكمون هما عطاوني لاغ ديال هذا اللي كيساوي لنا 4 سنتيمتر كوب ولاغرانديسمون غادي يكون فوا 2 حيت كبرنا هاد الصغير الفوق. دونك غادي نضربوا لو كوفيسيون ديالنا هو 2 باسكو هنا قالوا لينا لو دوبل. فوالا هو هذا لو دوبل دونك هي 2. دونك اوتوماتيكمون غادي نشد 4 غادي نضربها فوا 2 او كاري كيف ما قلت لكم حيت دابا سولوا على لاغ. دونك اوتوماتيكمون لو كوفيسيون غادي يكون عندي هو كا او كاري. كا في هذا لو كا هو 2 دونك هو 2 او كاري. كيف ما كتبت لكم هنايا كا كيساوي جوج، لاغ ديال لو كري يعني لاغ ديال ليكزاغون الكبير غيساوي لينا كا او كاري فوا لاغ ديال لو بلون. غادي ندير ابليكاسيون نيميريك. كا او كاري هي 2 او كاري كتساوي 4. 4 فوا 4 ديجا عطاونا 4 هي لاغ ديال لو بلون غتساوي لنا 16 متر كاري. دونك لا بون ريبونس هي دي. Par contre, la deuxième méthode, غادي نوصلوا le même résultat sauf que par des différentes étapes ولا غادي نديروا la démonstration ديال هاد القاعده اللي عطيتكم نقدروا نابليكيوها نيشان. دونك لي جون اللي ما عارفينهاش كانوا يقدروا يمشيو بشويه يحسبوا عادي في الاخر غيلقاو le même résultat sauf que غتاخذ لهم الوقت بزاف. دونك اول حاجه خصنا نكونوا عارفين لاغ ديال ليكزاغون كيساوي 3 راسين 3 فوا لو كوتي ديال ليكزاغون ديالنا او كاري ديفيزي بار 2. دونك هنايا كتب جوست لي دوني اللي كانوا عطاونا. انا سميت هذا لو كوتي اكس وهذا y باش تجينا سهله نرجعوا لهم تري رابيدمون. دونك غنجي غادي نخدم عادي غادي نبدا بلاغ ديال لو غير هو الاول نحط القاعده ديالي. دونك كتساوي 3 راسين 3 فوا x او كاري باسكو لو كوتي هنايا هو x ديجا سميناه x ديفيزي بار 2. او ميم طون غادي تساوي لنا 3 راسين 3 2y. علاش هاد 2y؟ باسكو ديجا هما قالوا لينا بلي هاد x كيساوي لنا 2y. هاد لو كوتي هذا regardez
et le double du côté de petit hexagone. Donc x كيساوي 2y هاي كتبتها لكم هنايا. donc كنعوضوا هاد x au carré ب 2y parce que x كتساوي 2y وغادي نحسبوا عادي. donc 3 racine 3 2y au carré divisé par 2 directement غادي نخرجوا هاد 2 au carré غادي تولي لينا هي 4 غتبقى عندي 3 racine 3 y au carré parce que خرجت 2 بقات لي y au carré. et هاد لا فورمول هادي هي l'air ديال pardon هادي ماشي le gris c'est le blanc. désolé faute d'orthographe مي راه اعتبرتها l'air ديال le blanc غير كتبتها le gris. دونك هنايا عندنا هاد لا فورمول هادي كتساوي لي l'air ديال le blanc parce que l'air ديال le blanc لا فورمول ديالو سي لا ميم ديال هادي sauf que هنايا عندنا كيف ما قلنا لو كوتي سميتو انا هو y. l'air ديال le blanc ديجا عطاوه لينا هو 4 سنتيمتر دونك 4 fois 4 كتساوي 16. donc la bonne réponse c'était on passe la question numéro 22. donc عندنا quel est le nombre maximal de points d'intersection entre le cercle et le triangle. donc إذا كانت عندي la position ديال triangle مع الcercle هو هاد لو كا كتكون عندي un seul point. هكذا إلا جا عندي triangle في هاد لو كوتي كيجيني يلاه 2 points هنايا 3 points. on peut avoir juste par exemple le triangle كامل لداخل هنايا يعطينا 3 points. إذا جا لي الcercle juste في هاد لا partie غادي يعطيني 4 points هنايا غادي يعطيني 5 points. mais par contre إلا قاس لي جو تقريبا في l'extrémité ديال لي كوتي هادو الثلاثه اللي عندنا ديال triangle غادي يعطيني 6 points. la bonne réponse c'est D. donc on passe la question numéro 23. عندنا فيها la figure à droite représente une forme classique utilisée pour la charpente des toitures en bois. donc la charpente déjà كنت شرحتها لكم. les angles indiqués sans mesure sont considérés égaux. combien mesure l'angle x. كيسولوا على هاد x كيقولوا لنا شحال لا ميزور ديالها اي او ميم طون قالوا لنا لي زونغل اللي ما قالوش لينا شحال كيساويو راهم ايغو ما بيناتهم. دونك هادو كاملين متساويين. دونك اول حاجه حاولت نسمي لكم لي تريونغل كوم سا تجينا سهله ونعرفوا راسنا علاش كنهضروا. دونك اول حاجه هنايا كيف ما كتشوفوا عطاونا هاد لي زونغل 40 40 40. دونك عندي 3 ديال لي زونغل عندهم لا ميم ميزور بليس كو سا هادو ديجا كيف ما قلنا راهم متساويين وهما كيسولوني على x بيان سور. دونك اول حاجه باش نعرف لا ميزور ديال هاد الاكس خصني لي ميزور ديال هاد لي دو زونغل. pourquoi parce que حنا عارفين الا جمعنا لي زونغل كاملين دان تريونغل غادي يكون المجموع ديالهم هو 180 دوغري دونك 180 درجه. الا جمعنا لي زونغل ولا الزوايا ديال واحد المثلث كتعطيني 180. دونك في هاد لو تريونغل اللي سميتو او اف اكس ما عندي حتى شي ايدي على لي زونغل حتى وحده ما عندي ني هادي ني هادي ني هادي. مي باغ كونطخ عندي هاد لي 3 ديال لي ريكتانغل عندي فيهم كالكو انديكاسيون اللي يقدروا يعاونوني باش نخرج اكس ديالي. دونك اول حاجه كيبان لي هنايا هاد لو تريونغل او دي اف فوالا هو هذا اللي رسمته لكم. دونك اول حاجه عندي لونغل او دي اف هادي كتساوي ل 40 كنعرفها كتساوي 40. عندنا حنايا لا صوم ديال هاد لي زونغل بثلاثه غادي يعطيني 180. دونك عندي 40 ديال او دي اف بلس هادي دي او اف فوالا بلس او اف دي غادي تعطيني 180 فوالا. دونك ملي غادي نجي نجمع لي ميزور ديال لي زونغل بثلاثه غادي تعطيني 180. ديجا كنعرف هادي 40 وبقاو لي هاد لي دو ما عارفاهمش. باغ كونطخ غادي نحول هاد 40 لعند 180 نقصها. دونك 180 ناقص 40 غادي تعطيني 140. او ميم طون شنو عارفين عاود ان هاد لونغل هادي كتساوي هادي حيت هما قالوها لينا في ليكزارسيس قالوا لنا لي زونغل اللي لا ميزور ديالهم ني با انديكي راهم كيتساووا مع بعضهم. الا كانوا عندي متساويين بيناتهم سا فو دير كوا سا فو دير ان وحده من هاد لي زونغل الا بغيناها كتساوي لي 140 مقسومه على جوج. علاش؟ حيت كيف ما قلنا راهم متساويين. دونك بجوج بهم الا جمعناهم غادي يعطوني 140. كيف ما قلنا حولنا 40 عطاتنا نقصناها 180 عطاتنا 140. دونك المجموع ديالهم كيساوي لنا 140. الا بغينا وحده فيهم كيفاش غادي نعرفوا لا ميزور ديالها؟ تري سامبل وحده كتساوي وحده دونك اوتوماتيكمون غادي نقسموا هاد 140 على جوج غادي تعطينا هي 70. دونك لا ميزور ديال هادي 70 وهادي 70 دو ميم هادي حتى هي 70 هادي 70. دونك هادو كاملهم راهم متساويين مع بعضهم. دونك هاد 6 كلهم عندي فيهم 70 دوغري.
هادي فاش غتنفعني انا لقيت هاد لي 70 لقيت لي ميزور ديالو فاش غادا تنفعني دونك اوتوماتيكمون بهاد 70 اللي عندي هنا غادي نقدر نعرف هاد لونغل كيفاش. دونك هنايا عندي اون دغوات، هاد لونغل هادي شحال كتساوي؟ اذا كانت عندي واحد لا دغوات هكذا وسولتكم على لا ميزور ديال هاد لونغل شحال غتساوي، ديجا كنعرفوها كتساوي لنا 180. دونك اوتوماتيكمون الا كانت هذه عندي 180 وهذه 70 شحال غتساوي لي هذه؟ دونك هي 180 غادي نقصوا منها 70 غادي تعطيني 110. دونك فوالا غادي تساوي لي 110 ديالي. دونك او موان عرفت لا ميزور ديال هاد لونغل هادي فيها 110. بقى لي هاد لونغل هادي باش نعرف اكس كيفاش غادا نعرفها حتى هي. دونك لا ميم شوز عندي هاد لا دغوات هادي لونغل هادي كامله شحال كتساوي كيف ما قلنا يلا عاد درناها كتساوي 180. هادي عندي كتساوي 70 هادي حتى هي كتساوي 70. دونك بقات لي هاد لونغل هادي اوتوماتيكمون غادي ندير 180 ناقص 2 فوا 70 فوالا حيت هنايا عندي جوج هادي 70 وهادي 70. دونك غنقص هاد لي دو زونغل غنحيدهم غتبقى غتعطيني هاد لونغل هادي. دونك اوتوماتيكمون غتساوي لي 180 ناقص 140 هذا تعطي لي هي 40 دوغري. دونك اوتوماتيكمون هاد لونغل هادي كتساوي ل 40. دونك هادي ديجا لقيناها قبل 110 وهادي 40. دونك 110 بلس 40 غادا تعطي لي 150. وكيف ما قلنا لونسومبل ديال لي ميزور ولا الا جمعنا لا سوم ديال لي زونغل هادو كاملين ديال هاد التريونغل غادي يعطيني 180. دونك اوتوماتيكمون غادي ندير 180 ناقص 150 غادي تعطي لي 30. دونك لا ميزور ديال هاد لونغل هادي هي 30. هكذا غادي نكونوا عرفنا لا ميزور ديال لونغل ديالنا. دونك هذاك الشيء اللي كنت كنشرح لكم دابا ديجا كتبت لكم هنايا الا بغيتو تراجعوه ولا تخليوه عندكم اون كابتور ديكران. دونك كيف ما قلنا لا بون ريبونس هي 30. دونك غادي نختاروا ا. دونك on passe la question numéro 24 حنا فيها combien de poulies tourne dans le sens contraire des aiguilles de la montre. دونك قالوا لينا شحال عندنا من بولي اللي كدور في لو سونس كونترير ديال عقارب الساعه كيف ما كنقولوا باللغه العربيه. دونك هنايا غادي نتبعوا جوست لو سونس ديال لو فيل اللي كيدور لي. ريغاردي هو اللي كيدور لينا هاد لي بولي. دونك نبداو من هنايا كيبان لو فيل ديالي جاي هكذا. دونك الا جا لي هكذا كيفاش غادي تدور لا بولي؟ ريغاردي غدورها هكذا نسبه حيت جاي غادي يدورها هكذا. دونك لا بولي كيفاش كدور ديال لي زيغوي دو مونطخ ولا لو سونس كونترير. رابيل الا شفتو الساعه ديالنا دونك فوالا نديرو جوست هكذا. دونك كيفاش كدور لي الساعه؟ دونك هكذا لي زيغوي ديالها كيدوروا لي في هاد لو سونس بحال هكذا كدور. اي هاد لا بولي كيفاش قلنا كدور؟ دونك راها كدور في لو ميم سونس ديال لا مونطخ. دونك الا جينا لهاد لابولي حتى هي ريغاردي كيفاش لو فيل كيدوز من حداها. دونك غادي بحال هكذا كيفاش غادا تدور لي لابولي؟ دونك حتى هي غتمشي بحال هكذا غادي تدور. دونك سي لو ميم سونس ديال لي زيغوي دو لا مونطخ ديالنا. دونك هادي ما غاديش نحسبوها ني هادي باسكو هما كيسولونا على لو سونس كونترير. باغ كونطخ الا جيت لهاد السي هادي ريغاردي لو فيل ديالي كيفاش غادي. دونك هاد لابولي كيفاش غادا تدور لي بحال هكذا شفتو حيت لو فيل جاي هكذا. دونك هي غادي تدور لي هكذا. دونك اوتوماتيكمون لو سونس كونترير ديال لي زيغوي دو لا مونطخ ديالي الا جينا لهاد الدي هادي فوالا ها هو لو فيل ديالي كيفاش غادي. دونك لو سونس ديالو كيفاش؟ دونك سي لو ميم سونس ديال لي زيغوي ديال لا مونطخ ديالي. الا رجعنا باغ اكزومبل اتوندي و الا جينا لهاد لابولي هادي دونك كيفاش غادا معايا؟ ريغاردي هكذا جاي لو فيل ديالها. دونك هي كيفاش غادا تدور بحال هكذا. دونك ها هو لو فيل هي غادي تدور لي هكذا غتبقى تدور. دونك حتى هي لو سونس كونترير. دونك عندي دابا بور لانستون دو ديال لي بولي اللي كيدوروا في لو سونس كونترير. الا جينا لاف دونك ها هو لو فيل toujours pour rappeler le sens ديال لو فيل. دونك اف كيفاش غادا تدور حتى هي في لو ميم سونس ديال لي زيغوي دو لا مونطخ. دونك بور لانستون مازال عندي دو. نرجعوا عاود للجي ديالنا. دونك عندي بحال هكذا فوالا. دونك ها هو لو سونس ديال لو فيل كيفاش غادا تدور لي عاود لا بولي ديالي جي غدور لي هكذا. دونك فوالا بحال هكذا لو ميم سونس ديال لي زيغوي دو لا مونطخ. الا رجعنا لا بولي ديالنا اش لو فيل ديالنا هو هذا ها هو لو سونس فين غادي فيه. دونك لا بولي حتى هي هكذا
le même sens, c'est pareil. Et هكذا غادي نكونوا كملناهم. Donc فينا هما les bonnes réponses اللي عندنا E وعندنا C. Regardez parce que هذه le sens contraire et E حتى هي كيف ما قلنا le sens contraire. Donc la bonne réponse هي B. Donc on passe la question numéro 25. عندنا dans le schéma ci-contre quelle opération est nécessaire pour passer d'une figure à l'autre. Donc قالوا لنا باش ندوزو من هاد لا figure لهادي شنو غادي نستعملو؟ واش translation واش سيمتري واش اوسيلاسيون ولا روتاسيون. دونك هنايا خصكم تكونوا عارفين بلوز او موان لا ديفينيسيون ولا عندكم في عقلكم كيفاش كتكون لوسيلاسيون ترانسلاسيون اي سيمتري. دونك الا رجعت لكم هنايا درنا اون بيتيت ريشيرش. ريغاردي بور لا ترانسلاسيون مكيبانش لكم فحال الا وقع لنا واحد لو غليسمون. ريغاردي فحال لو تريونغل كوم ان غليسمون باغي بور ايسي باغي بور هاد لا فيغور. دونك فحال الا عندنا واحد لو غليسمون. Par contre, il y a la symétrie. Par exemple, في هذه عندنا واحد لا symétrie اللي axial، عندنا فيها واحد لا droite، مي كيبانش لكم فحال واحد لا ريفليكسيون. دونك هذه وقعنا واحد لا ريفليكسيون ديال هذه. et en même temps عندنا la symétrie centrale اللي كيكون فيها واحد لو point fixe هو le centre de symétrie. Par contre, il y a les oscillations. شنو كيبان لكم فحال واحد لو موفمون بيريوديك autour ديال واحد لا بوزيسيون d'équilibre. دونك هذه لا ديفينيسيون راكم عارفينها ديجا درتوها في الميكانيك في الفيزيك ديال الباك ديالكم. et pour la rotation عندنا on fait tourner شي حاجه باغ اكزومبل هاد لا فيغور حاولنا ندوروها autour ديال واحد لو بوين بان سارتان angle. Voilà, هكذا غادي نلقاو la bonne réponse très rapidement. Donc هذه c'est une translation. La bonne réponse c'est A. Donc on passe la question numéro 26. عندنا la mesure de l'angle BOA. Donc هي هذه BOA هي هذه l'angle اللي كيسولوا عليها. Donc la mesure de l'angle BOA dans le pentagone régulier ci-contre A. Donc كيسولوا على la mesure ديال l'angle هذه كيقولنا شحال فيها. Donc normalement في هاد لا كيسيون تقدروا ما تحتاجوش كاع تحسبوا الا كنتو عارفينها. دونك الا درتو جوست واحد لا ريشيرش غادي تلقاوها تري رابيدمون. لونغل كتساوي 72. فوالا عندكم جوست واحد لا ديفيرونس هنايا. ريغاردي هما يقلبوا لكم هاد البنتاغون اوليو باش يجيبوا لكم هاد بي هنايا حولوه شويه. دونك سي لا ميم شوز. ريغاردي ما كيبانش لكم هاد لو تريونغل سي لو ميم اللي عندنا هنايا هو هذا شفتوا. دونك سي لو ميم تريونغل. Sinon pour les gens اللي ما عارفينش كيفاش يحسبوها دونك سي تري فاسيل. اول حاجه غادي تاخذوا لونغل ديالكم اللي سولكم عليها هي هذه. دونك حنايا الا شفتوا هنا عندنا واحد لو تريونغل هو هذا او ا بي. دونك هاد لو تريونغل ما جاكمش متساوي مع هذا باغي بور هذا وهذا حتى هو اي سي لا ميم شوز لهذا. دونك عندي هنايا 1 2 3 4 5. دونك عندي 5 ديال لي تريونغل متساويين مع بعضهم باسكو لي كوتي ديال البنتاغون راهم متساويين. هذا كتساوي هذا وهذا كتساوي هذا. دونك سي لا ميم شوز عندنا لا ميم ميزور اي لو تريونغل كاملين غاديين عندنا في لو سونتر. دونك لا ميزور ديال لي زونغل ديال لي تريونغل كاملين هادي وهادي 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 كلهم كيتساويو. هادي كتساوي لي ديال هذا هذا كتساوي لي ديال هذا. دونك عندنا لا ميم ميزور. دونك اوتوماتيكمون لا ميزور ديال هاد لونغل غتكون كتساوي هادي غتساوي لي هادي غتساوي لي هادي باغي بور لا ديرنيير. دونك عندي لا ميزور ديال هاد الخمسه ديال لي زونغل كيتساويو مع بعضهم. ملي جمعنا هاد لي 5 اونغل ما كيبانش لكم بلي راه ايزون فورمي واحد السيركل هو هذا اللي رسمته لكم هنا. وحنا كنعرفوا لا ميزور ديال هاد لونغل شحال كتساوي 360 دوغري. دونك 360 دوغري وعندي هذه كتساوى مع هذه مع هذه مع هذه مع هذه. دونك عندي 5 ديال لي زونغل اللي بحال دونك اوتوماتيكمون لا ميزور ديال هاد وحده منهم غادي تساوي لي 360 ديفيزي سور 5. دونك الا كانوا كاملين عندي قد ولا صوم ديالهم كتساوي لي 360 شحال غتساوي وحده فيهم؟ غتساوي لنا 360 ديفيزي بار 5 اللي كتساوي لنا 72. دونك لا ميم ريبونس اللي كنا لقينا فاش درنا جوست اون ريشيرش. دونك لا بون ريبونس عندنا هي سي. وي فوالا هكذا غادي نكونوا سالينا لا كوريكسيون ديالنا لا دوزيام بارتي ديال الكونكور 2019. صراحه ما بقاش عندنا الوقت. كنت بغيت ندير معكم بزاف د الحوايج. كنت بغيت ندير معكم كونكور بلون نصحوا اونصامبل نشوف لا نوت ديال كل واحد فيكم فين راكم نصحوا الاخطاء ديالنا نعرفوا راسنا فين غاديين. مي بون دابا لا باز راه عندكم.
il suffit juste d'avoir كيفاش تستعملوا la base اللي عطيتكم. حاجة أخرى pour demain ما عرفش واش نكمل لا كوريكسيون ديال كونكور 2019 ولا بغيت ندير معاكم لايف نديرو فيه ريفيزيون جينيرال كومون لير واحد لا كوريسبوندونس انتر بلان فاساد كوب بلان اوسي نشوفوا لا كيسيون ديال كومون كالكولي لا سوبرفيسي ديال لا ميزون اللي كنت قلت لكم طريقه الكومبا نشرحها لكم باسكو لا بلوبار قالوا لي هاد لا كيسيون ونخرج معكم quelques questions parce que la plupart ديالكم كيسولوني على واحد لا كيسيون في 2015 وما فهمتوش مزيان لا كيسيون لا بروميير كيسيون ديال 2018 وكتقولوا لي بيان سور شوفي معنا كيفاش نقدروا نشوفوا لا كوريسبوندونس ما بين البلان فاساد ديجا قلت لكم نديرها معكم دونك سواء انني نكمل معكم لا كوريكسيون غدا نحط لكم لا فيديو فيها لا كوريكسيون ديال داكشي كامل اللي بقى لنا في كونكور 2019 سواء اننا نديرو لايف نديرو كيف ما قلت لكم ريفيزيون جينيرال نجاوب على كلكو كيسيون نعاود نراجع معكم داكشي نقول لكم زعما شنو بالضبط خصنا نركزوا عليه اي تو وفي الاخر بيان سور نجاوب على لي كيسيون ديالكم الا عندكم دي كيسيون على الكونكور نجاوبوا عليهم دونك نتوما قولوا لي شنو بغيتو واش نكمل كوريكسيون ولا نديرو لايف قولوها لي بار كومونتير هكذا غادي يكون عندنا دوما هو لو ديرني جور في البريباراسيون ديالنا ديال هاد العام بور لي جون اللي كيسولوني واش غادا تبقاي تبريباري بور توجور وي كل عام غادي نبقى ندير لا بريباراسيون بيان سور كو لاشين ديالي ما غاداش تبقى اكتيف جوست في الصيف باسكو في الصيف وي غادي ندير لا بريباراسيون ديال لي كونكور مع لي باشولي اون فوا نسالو لا بريباراسيون بور لي جون اللي حالفهم الحظ انهم يقدروا يدخلوا لينا غادي نبقى ندير لي كور ديال لينا نشرح داك لي كور تhéorique. Je peux bien sûr vous aider avec quelques TD, par exemple tout ce qui est en rapport avec le dessin technique de l'architecture, comment dessiner un plan, comment dessiner la fenêtre, une porte, comment dessiner l'échelle, par exemple l'échelle 1/2 centième, je la différence entre l'échelle 1/2 centième et le dessin qui est l'échelle 1 cinquantième ou la 1 vingtième. Et voilà, هكذا غادي نكون قدرت نعاون لي باشوليي باش يبريباريو الكونكور اي او ميم طون لي ستودون اللي غيكونوا ماشي جوست لينا بيان سور لينا لوير لوسي اوروميد دونك تقريبا كيكون عندنا لي ميم كور في لي كور ماجسترو اللي خصنا نشرحوهم مالوغوزمون انا ما كنتش كنقدر نلقى فين نقدر نبريباري لي كور ديالي باسكو كيقربوا علينا لي زيكزام كاينه شي حاجه ما كنفهموهاش مزيان دونك خصني ضروري نفاليدي كنحاول نقلب على دي شان كيشرحوا هادشي انا بعدا بور لانستون مازال ما لقيتش اون شان اللي كتشرح لي كور ديال لاركتيكتور اي تو بون هاد لو دومين ديال لاركتيكتور ان جينيرال ما كنلقاوش فيه بزاف الناس اللي كيبريباريو فيه ما عرفتش ديجا في الكونكور ديال لينا ما كاينش بزاف بور لا بريباراسيون ماشي بحال باغ اكزومبل الميديسين لانسان كتلقاو بزاف لي شان كيشرحوا داكشي لينا نو باغي بور لي كور اللي كنقراوهم حنايا دايوغ هذا هو لوبجيكتيف اللي كان ديال لاشين بريباري لي كور ديال لاركتيكتور مع لي ستوديون مي منين جيت لقيت راسي في لا بيريود ديال لا بريباراسيون ديال لي كونكور ديريكتومون قلت علاش لا ما نبريباريش مع لي باشوليي هما الاولى ابخي عاد نمشي نشوف لي ستوديون اللي تقبلوا ولا لي باشوليي اللي حالفهم الحظ يتقبلوا حتى هما نعاونهم فوالا هكذا غادي تكونوا عرفتوا لوبجيكتيف ديال لاشين وشنو غادا ندير معكم نعاود نفكركم ما تنساوش تجاوبوني واش دوما بغيتو لايف ولا لا الا بغيتو لايف سينو قولوا لي معاش بغيتو نديروه اكزاكتومون دونك انا الوقت اللي كيجيني صراحه شويه مناسب لكلشي مع 9 الليل دونك هناك نتلاقاو في يوتيوب نديرو لايف نشرحوا لي عنده اون كيسيون المهم داكشي كامل اللي قلت لكم مي باغ كونطخ الا عندكم اون اوتر بروبوزيسيون نيزيتي با تكتبوها لي سينو الا لقيت كلشي كان تقريبا داكور مع 9 الليل غدا ان شاء الله غادي نديرو لايف مع 9 سينو دو فاصون غادي نخلي لكم اللين ديال الانستغرام ديالي في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو هناك غادي نقول لكم اكزاكتومون فوقاش غادي نبداو لايف ا كالور وشنو غادي نديرو بون كوراج ا دوما